السلام عليكم. اهلا في جيزة الهاند ميد. النهارده هشتغل شنطة كروشيه صغيرة للمناسبات. هستعمل معاها خيط سلسلة حوالي 450 جرام. الشنطة عرضها 26 سنتي، طولها 15 سنتي. هستعمل معاها بلاستيك كنفا كداعم. هحتاج علامات وهحتاج قفل مغناطيس. هستعمل إبرة 4.5. هبدأ في الشنطة بالجناب. جناب الشنطة عبارة عن دايرة من 7 سطور. هشتغلهم في دوائر مفتوحة، يعني مش هقفل كل سطر بمنزلقة. هستعمل علامات في اني احدد بداية كل سطر. هبتدي بحلقة سحرية هعمل فيها 7 غرز حشو. هاخد سلسلة وهشتغل 7 حشو وهعلم اول غرزة. عملت ال7 غرز. هشد الخيط واقفل الحلقة. الغرزة اللي علمتها دي بداية السطر. هبتدي في السطر التاني هعمل تزايد في كل الغرز. كل غرزة من غرز السطر الأول هعمل فيها غرزتين حشو وهعلم أول غرزة في السطر. أول غرزة أهي هعمل فيها غرزتين حشو. هعلم أول غرزة في السطر. خلصت السطر التاني، عملت تزايد في كل الغرز. هبتدي في السطر التالت. السطر التالت هيكون غرزة حشو وغرزة تزايد، وهكرر لآخر السطر، وهعلم أول غرزة في السطر. دي أول غرزة هعمل فيها غرزة حشو، وهعلمها بالماركر. الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة تزايد. 1 2، وهكرر لآخر السطر غرزة حشو وغرزة تزايد. اشتغلت السطر التالت عبارة عن غرزة حشو وغرزة تزايد. عدد غرز السطر التالت 21 غرزة. هبتدي في السطر الرابع. السطر الرابع هيكون عبارة عن غرزتين حشو وغرزة تزايد. أول غرزة في السطر حشو، وهعلمها بماركر. الغرزة التانية حشو، والتالتة تزايد، وهكرر لآخر السطر غرزتين حشو وغرزة تزايد. دلوقتي خلصت السطر الرابع. عدد غرز السطر الرابع 28 غرزة.
هبتدي في السطر الخامس. السطر الخامس هيكون 3 غرز حشو وغرزة تزايد. عدد غرز السطر الخامس 35 غرزة. هشتغل اول غرزة وهعلمها بالماركر. تاني غرزة حشو، تالت غرزة حشو، الغرزة الرابعة تزايد، وهكرر لاخر السطر. خلصت السطر الخامس. السطر السادس هيبقى 4 غرز حشو وغرزة تزايد. عدد غرز السطر السادس 42 غرزة. دي أول غرزة هتبقى حشو، هعلمها بماركر. تاني غرزة حشو، والتالتة والرابعة. والخامسة هتكون تزايد. وهكرر لآخر السطر 4 غرز حشو وغرزة تزايد. خلصت السطر السادس عبارة عن 42 غرزة. هشتغل دلوقتي السطر السابع. السطر السابع هيبقى كله غرز حشو في الحلقة الأمامية بس، من غير أي تزايد. وبرضو هحافظ على العلامة في أول غرزة. أول غرزة هعمل حشو في الحلقة الأمامية فقط. وهعلمها. هكمل بقية السطر كله حشو في الحلقة الأمامية، كله غرز فردي. خلصت السطر السابع طبعا من غير تزايد، فالسطر ابتدى يعلى معايا لفوق. عدد غرز السطر من أول الماركر لحد آخر غرزة اشتغلتها 42 غرزة. دلوقتي هقفل السطر، بس مش عايزة أقفله بمنزلقة عشان ما تبانش القفلة. الطريقة اللي هقفل بيها السطر دلوقتي هتزود لي السطر غرزة، فهيبقى عدد غرز السطر السابع 43 غرزة. مكان الماركر أول غرزة الأول هقطع الخيط، هشد شوية الحلقة دي، هدخل في أول غرزة في السطر اللي كنت معلماها بالماركر من الخلف، وهسحب الحلقة دي لورا، وهشد الخيط كله. آخر غرزة في السطر اشتغلتها الغرزة رقم 42، هدخل في الحلقة الخلفية فقط من الخلف من ورا، هدخل في الحلقة الخلفية فقط وهسحب الخيط. كده بقى عندي غرز مش باين فين بداية السطر من آخره. هعمل قطعة تانية زي دي بالظبط، نفس عدد الغرز ونفس عدد السطور. هبتدي دلوقتي في جسم الشنطة نفسه، الجزء ده هعمل 44 سلسلة
عملت 44 سلسلة. السطر الأول هيبقى عبارة عن غرز حشو في كل الغرز. هبتدي من تاني غرزة من الظهر، هسيب أول واحدة، أول حلقة، وهدخل في التانية، هشتغل حشو في كل الغرز لآخر السطر. هيبقى معايا 43 غرزة. خلصت السطر الأول، عملت حشو في كل الغرز 43 غرزة. هشتغل السطر التاني، هرتفع سلسلة وهقلب السطر. هعمل أول غرزة حشو كاملة في الحلقتين، بقية السطر هشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية، وآخر غرزة هتبقى زي أول غرزة هشتغله في الحلقتين. أول غرزة وآخر غرزة في الحلقتين عشان الشغل يكون متماسك. أول غرزة أهي في الحلقتين، تاني غرزة في الخلفي، وبقية السطر هشتغله غرز حشو في الخلفي. خلصت السطر التاني، عملت أول غرزة في السطر وآخر غرزة حشو كاملة في الحلقتين، وبقية السطر غرز حشو في الحلقة الخلفية. دلوقتي هكرر السطر التاني لحد ما اوصل لطول 21 سنتي او الطول اللي يريحكم. هرتفع سلسلة وهقلب. اول غرزة هعمل حشو كامل في الحلقتين، بقية السطر هعمل حشو في الحلقة الخلفية، واخر غرزة حشو في الحلقتين، وهكرر. اشتغلت سطور حشو في الحلقة الخلفية لحد ما وصلت ل21 سنتي، عملوا معايا 30 سطر. دلوقتي هحتاج ادعم الجزء ده، هستعمل بلاستيك كنفا. ده فرخ كبير قطعت منه جزء على قد الشغل بتاعي، بس زودت مربعين او 3 عشان لو الخيط فرد معايا، ولو في زيادة هقصها في الاخر. الشبك ده هربطه بالشنطة بسطر حشو من كل الجهات. دايما اي حاجة بدعمها بالشبك بخلي الشبك في الظهر والخيط هو اللي ناحيتي، عشان لما اعمل غرز الحشو انا عايزة الجزء النظيف بتاع غرز الحشو يبقى هو اللي باين. بالنسبة للجوانب هنا، غرز الحشو لما هاجي هعملها في الفراغات اللي بين السطور، يعني هدخل هنا وهنا. الإبرة اللي بستخدمها دلوقتي إبرة 4.5. الإبرة دي ما بتعديش من الشبك، فهحتاج إبرة أصغر شوية أعدي بيها الخيط بس من الشبك، وهكمل الغرزة عادي بالإبرة اللي بشتغل بيها. دلوقتي هحاول بس أثبت الخيط مع الكنفا. هستعمل علامات تثبت لي الشغل بس عشان ما يتحركش. هرتفع
سلسلة، دايما هثبت الإبرة الأصلية بتاعتي في الغرزة علشان ما تفكش. بالإبرة الصغيرة هدخل في الغرزة في الحلقتين وهعديها من الشبك. دلوقتي معايا على الإبرة الصغيرة الحلقتين والشبك، هسحب خيط وأعديه من الاتنين، عديته من الشبك وعديته من الغرزة، وهكمل الغرزة بالإبرة الأصلية بتاعتي. هسيب الإبرة مكانها عشان الغرزة ما تفكش، وهكمل كده في بقية السطر. مش لازم في كل غرزة أدخل في كل المربعات، ممكن أفوت مربعات وأنا ماشية. المهم عندي إني لما أدخل الإبرة تكون مرتاحة. دي تاني غرزة، هعدي الإبرة من تاني غرزة، وبعدين هعدي من الشبك وهسحب خيط، وهكمل الغرزة بالإبرة الأصلية. الغرزة التالتة، وهكمل لحد بقية السطر، آخر السطر كله. اشتغلت في الجنب كله، وصلت لآخر غرزة. آخر غرزة هعمل فيها تزايد غرزتين حشو. هعلم الغرزة التانية. كان في جزء زيادة قصيته بعد ما وصلت لآخر السطر. دلوقتي هشتغل في الجنب بنفس الطريقة، هشتغل في الفتحات اللي بين السطور. برضو هدخل الإبرة في المكان اللي مرتاحة فيه، حتى لو في مربعات متسابة فاضية. اشتغلت الجنب التاني بنفس الطريقة. هبتدي دلوقتي في الجنب التالت، بس قبل ما ابتدي فيه في نقطتين مهمين عايزة اقولهم بخصوص الدعم بالكنفة. هنا في الجنب الاول والتاني لما اشتغلت هلاقي فيه هنا مربعات فاضية،
لان الابرة ما كانتش مرتاحة وانا بعديها فسبتها. المربعات دي فاضية لاني عدد مساحة الغرز عندي او حجم الغرزة اكبر من المربع. لو بستعمل خيط ارفع شوية هلاقي ان كل المربعات فيها غرز، مفيش اي مربعات فاضية. فده اولا السبب ان انا عندي مربعات فاضية. تاني حاجة، الجنب ده انا مثلا عندي 1 2 3، عندي المربع الرقم 4 فاضي. لما اجي اشتغل في الناحية اللي قصاده، الجنب اللي قصاده، لازم المربع رقم 4 برضو ما اشتغلش فيه، لاني لو اشتغلت فيه هلاقي السطور فيها ميل، مش هيبقى ميل جامد بس برضو مش مطلوب. فهنا انا سبت رقم 4، مربع رقم 4 سبته فاضي، هسيب قصاده الناحية التانية مربع رقم 4. بعدين اشتغلت 4 غرز ورا بعض، سبت المربع الخامس اللي بعده. في الناحية التانية هسيب برضو نفس المربع فاضي مش هشتغل فيه، ونفس الكلام في الجنبين التانيين. اي مربع فاضي في اي جنب لازم الجنب اللي قصاده يبقى عندي نفس المربع ده فاضي. اول غرزة هنا هعمل فيها تزايد. هعلم الغرزة الاولى. الغرز اللي بعلمها دي هي الغرز اللي في الزوايا. هدخل في نفس الغرزة ونفس المربع. وهكمل بقية السطر، هسيب نفس المربعات اللي فاضية الناحية التانية. في الجنب التاني في الجنب ده شغالة 1 2 3 وسايبة المربع رقم 4. فأنا اشتغلت دلوقتي 1 2، هشتغل التالتة وهسيب المربع رقم 4 مش هشتغل فيه، يعني الغرزة اللي بعديها هشتغلها في المربع اللي بعده. هشتغل 4 غرز في 4 مربعات وهسيب المربع الخامس. هنا اشتغلت 1 2 3، هشتغل الغرزة الرابعة وهسيب المربع الخامس.
اشتغلت الجنب التالت، وصلت لاخر غرزة، هعمل فيها تزايد. غرزتين، هعلم الغرزة التانية، ده اخر جنب. هشتغله بالظبط زي ما اشتغلت الجنب التالت. هشوف هنا قصاده كل المربعات الفاضية هسيب زيها هنا، وفي الباقي هعمل حشو. خلصت الجزء الرابع، وصلت لاخر غرزة. دلوقتي هقفل السطر. دي اول غرزة اشتغلتها، المفروض ان الغرزة دي يكون فيها تزايد، بس انا لما اشتغلتها عملت غرزة واحدة، لان الغرزة التانية هتبقى الغرزة اللي هقفل بيها السطر. هسحب الحلقة شوية اوسعها وهقطع الخيط. هدخل الابرة في اول غرزة في السطر من الخلف، وهسحب الحلقة دي لورا. هشد الخيط كله. دي اخر غرزة في الجنب هنا. هدخل في الحلقة الخلفية من ورا من ظهرها. دي الغرزة اللي عملتها حالا، هي دي التزايد بدل التزايد. هعلمها. دلوقتي دعمت جسم الشنطة من الاربع اتجاهات، وعلمت الاربع غرز اللي في الزوايا. ده شكلها بعد ما دعمتها بالشبك. دلوقتي هعمل بطانة للجزء ده، وهعمل بطانة للجناب، وبعدين ابتدي اشبك كل اجزاء الشنطة مع بعضها. بطنت اجزاء الشنطة، الجزء الاساسي، وبطنت الجناب. دلوقتي هشبك الجناب بالجزء الاساسي ده. انا عندي هنا الماركرز اللي حطيتها في الجناب، ما بين الماركر والماركر مش هحسب الماركرز معايا، ما بينهم في 43 غرزة. والجزء ده الجناب عندي اخر سطر فيها 43 غرزة. دلوقتي هشبكها مع الجزء ده، كل غرزة من الدايرة مع غرزة من الجزء الاساسي. هسيب الماركر مش هشتغل فيه، الغرزة اللي بعد الماركر على طول. هدخل الابرة، وهدخل الابرة في اي جزء في الشنطة في الدايرة بتاعت الجناب. هسحب خيط وهعمل سلسلة. هدخل في تاني غرزة من الجزئين، وهعمل حشو. الغرزة الثالثة من الجزئين،
وهعمل حشو. هكرر لحد ما اخلص ال43 غرزة. وصلت لاخر غرزة في السطر، الغرزة رقم 43 اللي قبل الماركر على طول، مع اخر غرزة في الدايرة هعمل حشو، وبعدين هقفل السطر. هكبر شوية الحلقة دي، هدخل في اول غرزة من الخلف، هسحب منها الحلقة، هقطع الخيط، هسحبه كله، وبعدين في اخر غرزة اشتغلتها هدخل في الحلقة الخلفية من الظهر وهسحب الخيط كده. ركبت اول جنب، الجنب التاني هركبه بنفس الطريقة. ركبت جوانب الشنطة من الناحيتين، اللي حابب انه يعمل سوستة للشنطة الافضل انه يعملها في المرحلة دي. لو استنى لحد ما نخلص الشنطة هيلاقي ان التعامل مع الجزء ده صعب، فالاحسن يركبها في الوقت ده. دلوقتي هعمل سطر منزلقة في كل الغرز من الناحيتين، وفي الغرز اللي عليها علامات هعمل غرزة منزلقة واحدة للغرزتين. هدخل الخيط هعمل منزلقة في كل الغرز. وصلت للغرز اللي فيها علامات، هدخل الإبرة في أول غرزة، بعدين هلف الشنطة. الغرزة التانية اللي فيها علامات هدخل الإبرة فيها تاني من بره، دخلت الإبرة في أول غرزة. تاني غرزة فيها علامة اللي في الجنب التاني هدخل الإبرة في الغرزة من بره، هسحب خيط وهعديه من الغرزتين. وهكمل باقي السطر غرز منزلقة. وصلت للغرزتين اللي عليهم علامات، هشتغل فيهم زي الغرز اللي في الأول. هعدي الإبرة من أول غرزة، وبعدين هلف الشنطة، هعدي الإبرة من الغرزة التانية من بره، وهعمل منزلقة أعديها من الغرزتين من كل الحلقات اللي على الإبرة.
دي كانت اخر غرزة في السطر. دي اول غرزة عملتها، وده المكان اللي سحبت منه الخيط اللي بديت منه السطر. هرجع تاني ادخل جوه نفس الغرزة دي وهعمل غرزة منزلقة. هقفل السطر، هوسع الحلقة شوية. دي اول غرزة في السطر، ودي غرزة الحشو اللي اشتغلت عليها اول منزلقة. هدخل في الحلقتين وهدخل في نص غرزة المنزلقة. يعني معايا 3 حلقات على الابرة، حلقتين غرزة الحشو وحلقة من غرزة المنزلقة. هسحب الخيط هسحب الحلقة لورا، هرجع ادخل تاني بس في حلقتين الحشو بس من غير المنزلقة. هدخل فيهم تاني وهدخل جوه الحلقة، اضيق الخيط على الاخر واسحب سلسلة. كده هبتدي السطر الجديد. هاخد سلسلة، السطر هيكون كله غرز حشو. الجزء اللي جاي عايزاه يكون ناشف شوية متماسك، فهشتغله بإبرة أصغر. كنت شغالة بإبرة 4.5، دلوقتي هكمل بإبرة 4. هشتغل غرز حشو في السطر كله. غرز حشو هتبقى في حلقتين غرزة الحشو اللي ورا. هشتغل في السطر اللي تحت المنزلقة. غرز المنزلقة مش هستعمل معاها، الحلقتين بتوع غرز الحشو. وصلت هنا لآخر غرزة في السطر. الغرزة اللي جاية هتبقى غرزة المنزلقة اللي جمعت فيها الغرزتين اللي عليهم علامات. طبعا الغرزة دي مفيش تحتيها حشو، هفوتها وهشتغل حشو في الغرزة اللي بعدها. دي آخر غرزة حشو، ودي غرزة المنزلقة، ودي أول غرزة في الجنب التاني. وهكمل باقي السطر غرز حشو، وزي ما سبت غرزة المنزلقة هنا هسيبها برضو في الناحية التانية. خلصت السطر الأول، دي آخر غرزة عندي، ودي غرزة الارتفاع اللي عملتها أول السطر، ودي أول غرزة حشو عملتها. هوسع الحلقة شوية، هدخل في أول غرزة من الظهر وهسحب الحلقة لورا. هدخل تاني تحت الحلقة وهدخل جوه الحلقة من الظهر، هشد الخيط واسحبه واعمل سلسلة. دلوقتي هشتغل 3 سطور حشو بنفس الطريقة، يبقى اجمالي 4 سطور حشو. اشتغلت 4 سطور حشو. دلوقتي هشتغل اخر سطر في الشنطة، هيبقى سطر منزلقة في كل الغرز. اخر غرزة في السطر الرابع هقفل السطر بنفس الطريقة، هدخل من تحت الحلقة وجوه الحلقة،
وهسحب الخيط، بس مش هعمل سلسلة، هشتغل منزلقة على طول في الغرزة اللي بعدها. وصلت لاخر السطر، عملت كل غرز منزلقة. دي اول غرزة في السطر، هدخل تحت حلقتين الغرزة وهسحب الحلقة، هقطع الخيط واشده، هرجع تاني عند اخر غرزة منزلقة، هدخل تحت حلقة واحدة من الخلف وهسحب الخيط. كده الشنطة خلصت. ممكن نركب سوستة للشنطة، انا هركب مغناطيس. طبعا ممكن تتمسك بالايد، وممكن يتعمل لها ايد بسلسلة. ممكن نركب لها حلية في الجزء اللي قدام نفس لون السلسلة. هنا عملت لها شرشوبة. طريقة الشرشوبة دي هسيب اللينك بتاعها في صندوق الوصف. يا رب يكون الشرح بسيط وقدرت اوصل لكم المعلومة. لو في اي سؤال ياريت تسيبولي في الكومنتس، واشوفكم في فيديو جديد.